حلاوة سي مخنتر. زعما راك واحد من المسيرين الاساسيين الشركه، وكنظن ان ال fonds de commerce في سميتك. اذا اي حاجة كتثير الشبهات او الشكوك ما عندنا ما نديرو بها. السي مصطفى، يا اخي ما بقاتش الثقه. ايوا اسمع اش غادي نقول لك اسيدي. تفضل اسيدي، انا كنسمع. انتم ناس غامضين. وشكون احنا؟ انت ومصطفى، وماشي بعيد يكون معكم شي واحد اخر ما كنعرفوش. وحتى هاد الشركة اللي عملتو معايا عندكم موراها شي هدف. سبحان الله. اسي مخنتر، هدفنا باين، هو تربح انت ونربحوا حتى حنا معاك ونزيدوا في المشاريع، وهذا هو الهدف باين. الله اكبر. شوف يا مصطفى، بلا ما تروح، انا عارف اش كنقصد. السي مصطفى، اشرح لي شنو كيقصد. اسمح لي. الو الو.